السلام عليكم. في هذا الفيديو استخدمت foundation الكافيار من درماكول، نفس ما تشوفون يجي مع corrector او concealer بلون مطابق للون liquid foundation، لكن في هالفيديو استخدمت ال liquid foundation بروحه لاني كنت بشوف تغطيته وقوة ثباته بدون ما استخدم اي منتجات اخرى. ال foundation تقدرين تتحكمين بتغطيته وتزيدين او تخفين نفس ما تشوفون هني في الفيديو. ال foundation من ينشف يصير مطفي بالكامل و self setting، فما يحتاج انك تكثرين powder او ترشين مثبت، لان براويكم كيف ال foundation already ثابت. لكن من نشف صار شوي افتح، اتوقع لانه في بودرة، فحطوا هالشي في بالكم. هني اختبار ال transfer بال tissue الابيض، طبعا ما طلع اي شيء. هني اختبار ثاني، ما اعتقد بسوي معاي foundation ثاني، لكن ما طلع معاي الا شيء بسيط جدا، فاتوقع يعني نفس ما قلت لكم لانه self setting، فال foundation مناسب جدا للي تلبس شيلة او اللي تحط كمام. واخيرا اختبار الفلاش باك، هو الصراحة في فلاش باك مع التصوير، فحطوا هالشي في بالكم اذا بتتصورون بفلاش، ولا تنسون الاشتراك اذا تحبون هالنوعية من الفيديوهات.